تهجرنا بال2013 ورحنا على لبنان. هلا بلشت الحرب بلبنان دغري هربنا. الاولاد، الطيران، الصواريخ تمرق فوق، يعني كله. ما في الحيلة مبينة، يعني الواقع بيشرح حاله، ما في داعي تحكي شيء بنوب ابدا. في عندك الدواء أهم من اللحمة، عندك المدارس أهم من اللحمة، في شيء عندك أساسيات ما فيك تستغني عنها يعني.